ما رايح محطة وشفت الوداع، وبيا من المسافر خنقة غروب، لابس عيد مر من المراجيح، وشجاك تقل ثوبك ليش مقلوب؟ أصلي من الصبح حد ما يجي الليل، ما عندي ذنب بس أنا ما توب، وشرط من نضحك اتحزم تواسيل، بشفتي ولا بين قلب متعوب، الراضع من صبرها تنست بعوز، وصرت من هزة الكاروك مطلوب. قلت له صل من الصبح عد ما يجي الليل، ما عندي ذنب بس انا ما توب، وشرط من نضحك اتحزم تواسيل، بشفتي ولا بين قلبي متعوب، الراضع من صبرها تنست بعوز، وصرت من هزة الكاروك مطلوب. الب عمر المعتاز يرافق الشيب، المثل يطلع من مرايته عيوب، المثلي قلت له الب عمر المشي، الب عمر النشاز يرافق الشيب. أصلي من الصبح حد ما يجي الليل، ما عندي ذنب بس أنا ما توب، وشرط من نضحك اتحزم تواسيل، بشفتي ولا بين قلبي متعوب، الراضع من صبرها تنست بعوز، وصرت من هزة الكاروك مطلوب. الابو عمر المعشاز يرافق الشيب، المثل يطلع من مرايته عيوب، المثل بجنحه كوني صاحب الغيم، مو يلتهب جرحه شلون معيوب. منين المثل بجنحه كوني صاحب الغيم، مو يلتهب جرحه شلون معيوب. منين القى ستر ما يفضح البير، وانا شفت الحجاب. ولك المثل بجنحه كوني صاحب الغيم، مو يلتهب جرحه شلون معيوب. منين القى ستر ما يفضح البير، وانا شفت الحجاب يفرع الثوب. اللي يكرهني شحلاته يغثني بالطيف، ولا يوقف لي عثره بنص الدروب. اريد اندفن شاعر حتى ما اموت. المثل بجنحه كوني صاحب الغيم، مو يلتهب جرحه شلون معيوب. منين القى ستر ما يفضح البير، وانا شفت الحجاب يفرع الثوب. اللي يكرهني شحلاته يغثني بالطيف، ولا يوقف لي عثره بنص الدروب. اريد اندفن شاعر حتى ما اموت، ولك اريد اندفن شاعر، وبقلبي لحبهم ابقى محبوب. بعين اللي عنده كل شي شبيه محسود، وانا ما عندي وامشي بطرق الاسلوب. بعين اللي عنده كل شي شبيه محسود، وانا ما عندي وامشي بطرق الاسلوب. اجاملها المرايه بشوف عريس، ورغم ما كنت على الميتين محسوب. قلت له اريد اندفن شاعر حتى ما اموت، وبقلبي لحبهم ابقى محبوب. بعين اللي عنده كل شي شبيه محسود، وانا ما عندي وامشي بطرق الاسلوب. اجاملها المرايه بشوف عريس، رغم ما كنت على الميتين محسوب. ومن نغلط بحقه صالح وياي، ما عندي بشر من نغلط ينوب. وخطيه القلب طيب يعرف يموت، ويعرف شادره. اجاملها المرايه بشوف عريس، رغم ما كنت على الميتين محسوب. ومن نغلط بحقه صالح وياي، وك ما عندي بشر من نغلط ينوب. خطيه القلب طيب يعرف يموت، ويعرف شادره بيالي المنصوب. حسبال الوجع بالاخ ويطيب، حسبال الوجع بالاخ ويطيب. ولك ثار ابليس من يصل مغلوب. اك ما مكتوب لي من نضحك ارتاح، لذلك بالقصيدة الحزن مكتوب.